هذا هاي هذا هاي اتذكر هاي. هذا فزت اول على هولندا، طلعت اول على هولندا. اكو فيديو اشوفكم هو بعدين شباب، من طلعت اول على هولندا. ها PlayStation مالتي، هذا العصافير مالي، هذا اني بالسفينه يسحبوني. هاي عاد. هلا، هذا اول ما سافرت 2014 19. عصافير. 19 ماي. ايه سافرت قضبت صور. عصافيرك عطر. هذا يا عصفور طار من خبرتني، والله عصفور مالي. ايش قد حمودي طار، واموت على العصافير اسس، بس لو يصير عندي مجال. هذا الصورة انا قضبته، هذا العب ببجي. هاي شخصيتي، ها ببجي، هاي شوف اوبا. مو ببجي، هاي Driver. سيلفي. GTA. شوفها عصافير الثانيين من عادة بغبغاء هذا انا عاشقكم مع شغله وشنو؟ إيه. هاي هنا شوف. ها لك عاج. خلاص شوف Battlefield Hardline، اروح. شوف السمك، سمكة القرش. لا شوف حبايبنا قبل شوف. هذا نحن، هذا اني يمين، هذا اني اصدقائي. شباب لا تحجون، هذول اصدقائي، احكي كل واحد متر 80 وفما فوق. حمودي هذول اثنين وعي بسله. ايه هذول فارقة هذول. ايه هذول اثنين اصدقائنا، اصدقائنا هذول لا تحكي لي بالطول. شوف يمين حمودي، شوف واليسرى. شوف اليمنى، شوف يمنى. هذاك عني. اشوف ابو الرصاصي ايش طوله. هذول مترين كل واحد، انت ايش امير اليسرى من وين؟ اني هذاك. أمير. جاسم. حمودي. يطلب. حمودي نحن 170، هذول 100 فوق متر الا شوي. 90. حمودي باوع على اليمنى، يعني ابو اليمين. أوه. شويه طالع جسمه، تدري هذاك ايش قد؟ هذاك مترين مترين. انت بس باوع على حذاء ايش قد؟ باوع ايش قد؟ ايه. طالع شويه تعرف جسمه. أبو تدرون جاسم؟ بي هذاك مترين والله. و8 50 اطوال. هذا اصدقائنا كانوا، هذا ايام حلوه. هذا ابو جاسم، انت حمودي بالسياره هذا يا انت. يا. وهذا اني. شوف شباب، هذا ما كنا نقضيها ببجي، كنا نقضيها قبلها. نحن جايين، شوف هذا كل العاب هذا هذا اني وجماعتي بالشغل. إيه حلو والله. كرة القدم. Killzone. إيه. شجاع Killzone. هم فزنا بكرة القدم، انا كنت جولتشي وطلعت افضل حارس مرمى. وهذا فهنا الشخصيات جماعتنا، هذا ال team الهولندي، شوف ستيفرت ومايث واني بالنص اتروشي، كنا clan باللعبة. ايه هاك شوف هالشباب. والله صعب. إيه، شوف هذا ال graphics، شوف ال graphics. ايه ايش قلت لك؟ شنو؟ كاس كاس. كاس كاس، هكذا. قلت لكم، شفتوا اخذت البطولة. إيه. فرحان قوي. يا إيه، فرحان يا واي. بعدين وصلنا 150 مشان. صورته شو منور. عاش. تلعب رياضه. والله مستوى فخم يا اخي، على قبل 5 سنين انت عم خمس- تحكي على فكره. إيه والله. تعرف يعني. شوف التطور، شوف خمس شوف هذا سنين. اني كنت صورته، هذا اشتهر يوم الاجانب هم، يعني اروح المدرسه شوف. لسه ما كان في شيء قبل. هذا اشتهر. هلا وضعي هيك. والله كذا زين. جماعة التيك توك هذول. هي هذا انا لسه ما شباب، كان في شوف. تيك توك بلكي صح؟ هذا ايه هذا تيك توك، لا ما كان فيه. أوه. ماكو تيك توك. هذا خلف بيتنا 2016 أوي. 22 شهر الاول 2000، بدايه سنه جديده. شوف سنه جديده اعطاء ثلج. هاي خلف بيتنا كان هذا اني. امير ولا انت؟ اني. لا ترى. هذا تحدي كان بهولندا، انك تروح على البيت الجامد، المي جامد، ها مي عميق متر او اكثر. شوف انك تحدي تنط عليه، تحدي ماكو، ها كان تحدي. ها شوف. والله عطى انت وزيت تشبهه لامير هلا هو وهلا. مو هاي لو اخوي. هاي لو امير نازل كان ينزل جوا. هذا تحدي، هذا التحدي هيك تسويه اشو راح يعني خوش. هذا امتى احفظه؟ 22 شهر الاشقد، احفظوه شهر 2016. خوش. ايش كنت لابس؟ شهر واحد. ايش كنت لابس؟ ملابس مو ورا البيت. إيه. وراها بكم يوم شباب ركزوا لي، اترو يعود. هذا قبل مو شوف. ايه. ليش اللي وقعت؟ انت شوف. 22 January. هذا February 22 January، يعني شهر الواحد يوم 22، بعدها صار شهر شهر جاي. تقريباً. 17 تقريبا، بعدها بشهر تقريبا اجينا، اي مو على الثلج. مو صح؟ تعال شوف. مبين داير. شوف. عاد تستلم امير يضحك. ويلي. هذا انت عم تصور عمي. هذا اني. ايه. عطر، شوفها شوفها شوفها. إيه. دوشكا عاد تحكي دوشكا من وقتها. انا باقي هذا يجيب. امير هرب. انقذوني. تعال عطر. اخوي صدمة كبيرة صار لي والله. بدون حدا من تحت سحبه. راح مدري. اي والله. بس احنا هيك نهار عندنا. هنا شوف الغدر والخيانة، هو قال انت غدرتني. شباب. لا ترى احكي الصراحة، انت كم مرة غدرت؟ دقيقة دقيقة شباب. يا my man bro. الاسمراني ابو جاسم واني ابو القاط، هذا اللبس الحمراء. شوف منو راح يغدر، نحن نحاول نسي نفسنا مثل ما هو 2000 واشقد؟ اترك ولا 2000 واشقد؟ شوف. 2016 تحدي. شوف لي. اقسم بالله والف مرة قال لي ليش طلع والله. نعد 1 2 3. شوف لا وما طخيته. لا انت ما شفت قبل امريكان من كان يقفوا مقابل لخ اضرب، شو من اول ينضرب يموت، فهمتني؟ بالطلقه قبل هيك كان. فانا ابو جاسم نعد 1 2 3، شو من اول يقيم ويقتل بعض. فشوف اراقبه شو ايش راح يسوي هذاك هو. شوف هو صعد وين. بام. طيب شوف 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 شوف. ها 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 هاي. لك يا خالد معاي. والله عيب ابو جاسم، هاي عيب. ها حمود. شوف ولا شيء. منو افترى اول واحد؟ شوف شوف هاك حمود. اجا علي انت افتريت، انت الاول حمودي، انت ما على نفسك. ايوه معليش. دار يا زمن. ولك والله لو حتى التصوير طلع الغدر بيها سوى بيها، ذبحني. يا اخي هذا انت غدرته، بس هو انقذ حاله، تعرف شلون؟ اترو خوش بس تلعب ببجي؟ لا خليني اقول لكم اترو شو يلعب بالحقيقة. هو الدريري. الله هذاك انا على اليمين والله. هنا ما اعطيت مجال لغيري، اترو لازم يفوز. Dagu, jij bent bang voor honden. هنا اعلنوا بهولندا منو هو الفائز. اول Staat een naam op die halsband, joh. Echt waar? Ja. شوف. Ik denk dat het de winnaar is van de Teammate Moments Plus Challenge. Wie is het? Amino Mazzouri. امينو مزوري. انا امينو مزوري. هاي ايش قد حلوة هاي. Nee. No comment. No comment. فزنا هذول الجوائز، وايه كان حلو اساميني كثير. Inzenden voor het meedoen, voor het gamen, voor zo'n هذا خوش اترو. ويا لقطة فزنا هم فيه، خليني اقول لكم يا لقطة فزت فيها بالمسابقه. اقول لكم هي اللقطة. غير هذيك؟ كارثي. غرفتي بالبداية. هاي الكرسي بعد عندك؟ هالكرسي بعد لا ما تحت ما اعرف، لا هذا يهاوي انه هذا غير كرسي. وين؟ بالبداية قبل ببجي ما اعرف بالضبط. ببجي موبايل. حابين شو اسمه؟ العاب ثانية، العاب. ما علي يسار. مسكين. هاي كود اترون ولا لا يا squad هذا. squad هاي squad هذا. هاي squad. يا زلمة هاتوا ال squad ايش قد حلوة يا زلمة. يا اخي العب ارتاح كنت نفسيا. تاكل طلقه بكتفك، كتفك ايش اسمه؟ تنشل. يا زلمة اللعبة كثير حلوة ال squad يا اخي. العبها كثير بس مسحت. هنا ضربت كمين، يمكن كمين. شوف هنا يجون علينا يمكن قوة. كل game ساعة. squad من احلى الالعاب يا شباب. شوف. واو اذيته. انا اذيته كلش. اذيته.